طب شو في مالكم انتم؟ ليه صوتكم طلع؟ شو في؟ لا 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 حلو بالايد مثل فستاني. استني. لا انت عجبتك لبسة صفا ولولو؟ لبسة لولو هاي احلى. وانت شو بتقول يا نزار؟ وكمان لبسة شفا لانها مشهورة على اليوتيوب. ماما طب انا عندي فكرة، ايش رايكم نحط على فيديوهاتهم على vlog العيد ونعمل تقييم للبساتهم من 10، وانا وياكم نقيم. انا بشوف احلى لبسات كانوا لبساتكم اول يوم وثاني يوم العيد. شو رايك يا سواي؟ اليوم اخر يوم العيد. هذول انتوا لابسين فساتين العيد الماضي، بس ما شاء الله تبارك الرحمن بجننوا عليكم. يلا نقيم فساتينهم. قيموا لنا لبسة هيلين كام؟ شو رايك يا سوار؟ 9 من 10. 9 من 10. بس انا شايفتها حلوة ما شاء الله، شعرها ولبستها كمان هيفي، انا بعطيها 9. ماما. نعم ماما. نزار بقيمها 1. 1؟ نزار بقيم الاولاد، شو دخلوا بالبنات؟ طلع شعرها حلو، مكياجها ولبستها كلها حلوة ما شاء الله، 10 من 10. اشترت شعر صناعي كمان. يعني بنقيم هيفي وهيلين 10 من 10، وليليان 10 من 10، وعبد الله وولاد ما شاء الله تبارك تبارك الرحمن. هي هالوك العيد بصراحة 10 من 10. وعبد الله وولاد كمان 10 من 10. ايش رأيك يا نزار؟ 1000 من 1000. 1000 من 1000. وليليان كمان بنقيمها 10 من 10، بتجنن. خطأ لبسيته بالضبط. ما هي ما كانت منتبه انا لابسته خطأ. اوه هاي شوفوا look شفا. انا صراحة ما كانوا اولادي يحضروه، هاي اول مرة بحط فستانها بجنن، look ها ومكياجها واغنيتها عيد عيد حلوة. شو رايكم الفيديو الجاي نعمل تقييم لاغنية عيد عيد لشفا؟ 10 من 10. ايش رايك يا هزار؟ حلو فستانها؟ حلو 100%. وانت يا سوار؟ اي واحد، اي فستان احلى، فستان شفا ولا صاحباتها اللي معها؟ شفا. شفا فستانها حلو. هاي بتلعب في العيد هي سعيدة. ماما هاي شفا. هاي شفا يا ماما، مش هاي، هديك. ام الرمادي. اخذوا عيدية زيكم. هاي هاي شفا ام الرمادي الاولى. يعني قد ايه بتقيموا فستانها؟ قديش بتقيمي هاي سوار؟ ايوه فستان شفا 100%. وانتي يا هزار؟ 100%. okay، قيمنا طلة شفا 10 من 10. اللي بعده هلا هاي لبسة صفا، في كمان فستان هلا بفرجونا اياه. حلوة هاي اللبسة، قد ايه بتقيموها؟ انا بقيمها، انا بقيمها 8. الفستان 10. 10 من 20. 10 من 20. أنا مقيمها 2 من 2 من 1. 2 من 1. وانت يا سوار؟ 100 100%. 100%. ياكلوك الحرامية، يحطوك في العلية، طعمك ملوخية. يلا يلا نعمل. اوه هون look صفا، انا بعطيه 10 من 10 بصراحة. الفستان ولونه والشعرات والنظارة كل اشي. قديش بتقيمي هذا ال look يا هزار؟ 10 من 10. سوسو قديش بتقيميها؟ ماما sorry. لولو نايمة برضه، أواعيها حلوة كانت، شفناها بالأول. ماما بس كانت حاطة إزر على إزر، نايمة متربعة كمان. ها انتوا بتحبوا صفا ولولو؟ قد ايه حابين تروحوا عندهم على مصر؟ قد ايه حابين تروحوا عندهم على مصر؟ خروف العيد، عيد أضحى سعيد. احنا بنقيم إطلالات ال YouTuber صفا ولولو في العيد ولبساتهم الحلوة. حط لهم لايكات واشتراكات. دنيا حياتي اخذ انا راحتي لفاطمة ولا ذكرياتي من شمس بيدها من ماضي نتعلم من ساعة تنشا عشان ما. طب شو رايكم نكمل تقييم بعدين نرجع نرقص؟ يلا تعالوا بدنا نشوف، بدنا نشوف لبسة خالد. يلا بدنا نشوف لبسة خالد. خلودة. يلا هاي خلودة. يلا يا نزار، هذا انت لازم تقيم. انا نقيم لبسة خلود وكموت. يلا. نذبح بنته هالشقرة. شوفي شوفي. مالك كموتة؟ ما أحلى كموتة. قديش بتقيمي لبسته يا نزار؟ 10 من 10. ولبسة خالد؟ 10 من 10. 10 من 10. وكموتي واحد. كموتي واحد؟ كموتي لابس لبسة أطفال. احنا بنحكي عن خالد الشباب زيك. لبسته حلوة خالد، مريحة ومناسبة لمنطقة الألعاب. ايش بتقول انت؟ حلوة. حلوة؟ لا انت بنت بدك تحكي مش حلوة عشان فريق البنات يفوز. مو حلوة؟ شو رأيك يا سوار؟ حلوة شوي. وانت يا نزار حلوة قديش؟ حمراء مليون. مليون. حمراء. ماما تعالي تعالي نحط لهم حمراء. معناته قيمنا خلودة نزار قيموا 10 من 10. خلينا نشوف يزن وزين. يزن وزين لقينا فيديو للعيد الماضي، حلو كتير هاي اللي بايد يزن، صح يا نزار؟ قريبة من لبستك، قد ايه بتقيمها؟ يزن وزين أقيمهم 10 من 10. قديش بتقيمهم يا نزار؟ أنا بقيم بس أقيم 1000 بس. 1000؟ ماما ماما. نعم. مو حلوة. كيف مش حلوة؟ لا مو حلوة. بلا حلوة، طلع ايه؟ زين زعلان. أنا عجبتني لبسة يزن، بس هم هون عاملين مقلب بزين. هلا رح يختاروا له أكيد. خلينا نشوف، نحاول نقدم نشوف إذا اختاروا له إشي حلو. عم بيختاروا ألعاب العيد الحلوة، عم بيختاروا مسدس. شو رأيك يا نزار بلعبتهم العيد؟ قد ايه بتقيمها؟ 100 من 100. 100 من 100. هاي 0 من 10. 0. أنا أنا بدي هاي. بدك إياها؟ okay حاضر. إيه سرقها من يزن في التليفون. صارت إلك؟ احكي ليزن شكرا. مش معك؟ هاي خدعة طلعت؟ لكن أنا مصرة إنه أحلى لبسة، أحلى لبسة كانت لبسة التوأم الثلاثي هزار ونزار وسوار. رح نحط لكم فيديو للبسة أول يوم، وفيديو للبسة ثاني يوم. قيموا لنا إياهم من 10، واكتبوا لنا شو رأيكم بالفيديو، شو رأيكم باللبسات، وإيش بنقول لهم هسي هزار؟ كل عام وانت بخير. أهلا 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 بالعيد، مرحب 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 بالعيد. أهلا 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 بالعيد، مرحب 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 بالعيد. افرح من بتتمكيجوا للعيد؟ طب فرجونا لوكات العيد، فرجونا المتابعين. يلا نزار وقف فرجينا لوكاك. يا عيني شو هالشباب يا نزار، أحلى من لبس يا شيخ. أيوة أيوة طلت شباب. يلا ماما فرجونا لوكات العيد للمتابعين. يلا خلصتوا ال make up؟ ارجعوا لورا، ارجعوا خليهم يشوفوا كل الفستان. wow يلا اعملوا لنا لفة لفة. أيوة اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات.